أهلا وسهلا فيكم. اليوم نزلت أشتري خضار وفواكه من مكاني المفضل لأني تقريبا بلاقي كل شي بدي إياه عنده، واشتريت من هذا الليمون الأصفر. لما وصلت البيت قررت إني أعمل مخلل ليمون بطريقة كتير سهلة وبسيطة، وحابة أشارككم هاي الوصفة. هذا المخلل ممكن ناكله جنب أي نوع من الأكلات اللي بنحبها. مكونات التحضير بسيطة ومتوفرة في كل بيت. بنحتاج إلى ليمون كبير مقطع إلى شرائح بهذا الشكل، ملعقة كبيرة من الشطة وممكن نقلل الكمية أو نزيدها حسب الرغبة، ملعقتين كبار من الملح، ملعقتين كبار من حبة البركة، كمية من عصير الليمون، وكمية من زيت الزيتون. في أول خطوة بنخلط المواد الجافة مع بعضها: الشطة، الملح، وحبة البركة، وبعدين بنقلبهم مع بعض حتى يختلطوا بهذا الشكل. بنجهز مرطبان زجاجي نضيفه جاف، وبعدين بنبدأ بتغطيس شرائح الليمون في خلطة المكونات الجافة بهذا الشكل، وبعدين بنحطهم في المرطبان الزجاجي. وأكيد لو خلص عنا خليط الملح وحبة البركة اللي جهزناه ممكن نحضر كمية إضافية. وهيك بيكون شكل المرطبان بعد ما رتبت الليمون بداخله. بعد ما رصينا الليمون بالمرطبان بالشكل اللي احنا حابينه، رح اضيف عصير الليمون حتى يغطي نص المرطبان، وبعدين بكمل بإضافة زيت الزيتون حتى يغمر سطح الليمون بشكل كامل. وبنترك مرطبان الليمون لمدة أسبوع تقريبا حتى يصير المخلل جاهز للأكل بجانب أي أكلة بنحبها. وصفتنا سهلة وشهية ومتأكدة إنها رح تعجبكم. شاركونا برأيكم في التعليقات، واعملوا لايك وشير للفيديو وسبسكرايب للقناة، وشوفوا الفيديوهات السابقة، ولا تنسوا تفعلوا جرس التنبيه حتى توصلكم كل الوصفات الجديدة. وصحة وهنا مع فليفرز باي رنا.